غسلت فمي غسلت فمي غسلت فمي ثم الأنف، غسلت الوجه بالماء من الشعر إلى الذقن، غسلت الوجه بالماء من الشعر إلى الذقن، من الأذن إلى الأذن، ذراعي اليمنى ذراعي اليمنى ذراعي اليمنى إلى المرفق، ثم اليسرى ثم اليسرى ثم اليسرى كما الأسبق. مسحت الرأس بالكفين المبلولين مع الأذنين، مسحت الرأس بالكفين المبلولين مع الأذنين، كل الرأس أو الجزء، الرجل اليمنى الرجل اليمنى الرجل اليمنى إلى الكعب، ثم اليسرى ثم اليسرى ثم اليسرى بلا تعب. وتوجهت إلى